ثون ثماندونيث مرحبا يسون. أزول أزول، أمس الخير مرة في اللون ندفعون في اللام ذا ثماندونيث. السلامة، مرحبا بكم، مرحبا بالجميع. صحيت اللي دخل، شكرا لكم. وصفات مجربة ناجحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بك. وصفات مجربة وناجحة، الموفق حبيبتي. صحيت، تعطيك الصحة. وتعزية لكل الشعب المغربي، الله يرحم كاع موتانا وموتى قلوبنا معهم. كنت تقول وصفات مجربة، يعطيك الصحة. وصفات، مرحبا بك، مرحبا بالجميع. مساء الخير عليكم، السلام عليكم. نبداو بتعازي لشعبنا، الشعب المغربي. الله يرحم كاع اللي ماتوا في الزلزال هذاك. ربي يصبر كاع، يصبركم. ان شاء الله كما نقولوا حنا لسن يعفو ربي ان شاء الله، هم كان نسلمك ذي الجنات. هزوا المحبط اللي يدخل، اللي حابة يدخل يعزي الشعب المغربي، يقدروا يدخلوا ولا يحطوا تعليق. اللي ما قدرش يحط تعليق خلاص ما فيها باس. كل واحد واش يحب. ان شاء الله ربي يصبرهم كاع. مرحبا بكم، مرحبا، السلامة. معليش واش نقولوا، اللي ما قدرش يدير تعليق يقولها في قلبه، هذا ما كان اسهل وسيله نقولها واسمو العائله تاعو، ولا عنده عائله في المغرب. ان شاء الله يا ربي يصبركم ربي ان شاء الله. مرحبا بكم، مرحبا. مرحبا بكم، السلامة حبيبتي، مرحبا بك. عاشقة متمردة، سلام حبيبتي، حفلة موفقة وعظم الله أجركم وأجرنا ويرحم أمواتنا ويصبر أهلنا مغاربة ويشفي أمراضنا يا رب العالمين. إنا لله وإنا إليه راجعون. البقاء لله وحده واحد، آمين يا رب العالمين. صح صح، البقاء لله وحده، من شاعر العرب. شكرا أختي عاشقة، مرحبا بك، شكرا على الزيارة تاعك، شكرا، يعطيك الصحة. وشكرا لشاعرنا العرب. إن شاء الله حتى هو يشفى ويولي لأعماله اليومية. ربي يعطيه الشفاء إن شاء الله يا ربي، ربي يكون معاه. مسكين راهو يسوفري يسوفري. السلام سامي سامديكو، السلام عليكم. الله يرحمهم. الوطن في مروك، العسلامة، ربي يصبركم، ربي يصبركم. العاشقة المتميزة، العفو حبيبتي، اللهم آمين يا رب العالمين، يا رب يا رب. إن شاء الله يشفي مرضانا ويصبر كاع لي عائلات اللي فقدوا أولادهم ولا واحد من العائلة تاعهم، ربي يصبرهم كاع. وعلى بالكم هذه المشاكل كاينة كاع في العالم، كل مرة واش من الحاجة اللي تجينا، كل مرة راكو تشوفوا الجزائر تحرقت كاع، ولاية تيزي وزو، بجاية، سطيف، جيجل، حتى هما فقدوا بزاف العائلة تاعهم وديارهم وكل حاجة، بزاف حوايج فقدوا، بزاف حوايج. واش نقولوا، واسمو حاجة كيما الدار تروح ترجعها، كاع اللي يغيضوا برك هذوك اللي ماتوا الله يرحمهم. سمي ديكور، شكرا، يعطيك الصحة عشيقة، اللهم آمين يا رب العالمين. شكرا سامي، شكرا. عاشقة، واش راهو شاعر العرب؟ دار live، للبارح كان شوية عيان بزاف. عندك اخبار عليه ولا راهو لاباس دوك ولا لا؟ لا، الله يصوب. الله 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 امين. سام، واش راكي سام؟ لاباس عليك؟ مرحبا بكم سام. okay. الله ما عندي خبر، اخر مرة شفته بحفله. okay، كيما انايا كنت، حتى انايا كنت في الحفل هذاك، كان عيان. ربي يشفيه، ربي يشفيه، هذا ما كان. واش نقولوا، الله يشفي كاع مرضانا ويصبر العائلات اللي فقدوا أولادهم، اللهم آمين. محمد ديزاد، السلام عليكم. لاباس عليك؟ لاباس لاباس الحمد لله. كيف حالكم يا معشر الإناث؟ رانا لاباس. دوك حتى دوكا اللي بدات تبرد الحالة هنا في لندن. والله متنا متنا يامات هادو هادوك، وقيلا حبطت درجة الحرارة من 33 حتى ل20 هكذا. ça va الحمد لله. اما يعني والله la souffrance بزاف. وهنا على بالكم weather تاع انجلترا غير الشتاء، ما عندهمش الصيف يعني تاع الصح، مرات مرات هكذا يطلع علينا. بصح دوك في juillet واليامات هادو والله بزاف سخانة، ما قدرناش كاع. وهنا كاين بزاف ناس ما عندهمش climatiseur، صافي رانا برك بالفرفره هذيك وما خرجت علينا، وانا ما وليتش نقدر كاع السخانه. العسلامة بنت الجزائر، السلام عليكم، واش راكي؟ انا لاباس حبيبتي بنت الجزائر. محمد زاد، تعازينا الحارة لكل إخواننا المغاربة فيما صابهم هذا، الله يرحم وأحسن مثواهم والشفاء العاجل إلى جرحاهم إن شاء الله، إن شاء الله. اللهم آمين. بنت الجزائر تعزينا إخوتنا المغاربة، سلامات عليهم وأرحم أخواتنا الشهداء وجميع المسلمين، الله آمين. محمد أخت خديجة ألف مرحبا بك عند الأخت صابونة. صابونة شكون هادي؟ بنت الجزائر ربي يحفظك أختي. أخي محمد راني شاعل وأنا معاها. شكون صابونة هادي؟ راني شاعل وأنا معاها. واش نقولوا؟ هذه هي الدنيا. ها والله رحمة ربي راهي حطت شوية، ان شاء الله ما تكونش سخانة في المغرب، الناس مساكنة هم قاعدين برا، والله حالة ما تعجبش. وحنا صارت لنا déjà هذه في الصيف، في التسعينات كي ضرب الزلزال في ولاية تيزي وزو، كانت 6 فاصل هكذاك ولا ما نسيتش. اسف اختيتو تلخبطت فقط، ستيلو تاعك طاح لك. OK. كما قلت ومن بعد كيما نتوما كيف كيف قالوا لنا مازال تزيد تعاود في الليل، ومن بعد كاع لازم علينا نخرجوا نرقدوا في الليل والحالة حالة تاع الجبل وفي المدينة ماشي كيف كيف. صافي لازم نرقدوا برا تحت الشجرة، كنا خايفين وكاين كانت الصيف هذاك الوقت، خفنا الحشرات كاع هذوك، ما قدرناش نرقدوا، كنا غير نسناو الزلزال هذاك يولي تاني، قالوا puisque قالوا يعاود تعاود الثانية تاني، وما قدرناش نرقدوا غير نعسو هذا ما كان. وخفنا نطلع ندخلوا للدار نجيبوا حاجة باش نفرشوها، غير انا نشفى بلي كنت نجري للدار نجبد حاجة ونهرب، وبعد نقعد شوية نولي تاني نجري البيت نجبد حاجة واحدة اخرى باش كل واحد يكون عنده حاجة باش نفرشوها في الارض. كانت مرحلة صعيبة وكان الناس بزاف مضرورين هذاك الوقت، اللي عنده دار قديمة bien sûr، وكاين ديور جداد اللي ماشي بانيين يعني ملاح، bien sûr على بالكم كيفاه. الحمد لله على كل الحال، الحمد لله. بنت الجزائر، حسبك صابرين مينا، حسبك صابرين، حسبك صابرين مينا. OK إيه ما لا غلط مسكين محمد ديزات غلط وما عطيت لك مفتاح، اسمح لي المفتاح لك يا اخي، نسيت. لا خديجة أنا عارف أنه عند الأخت مينا، لكن على السيرة صابرين القبيلية لخبطت الأمور فقط. صبرينا بالك تدخل دوكا. أنا تاني صالي نتخلط مع محمد، أنا كنت نتخلط مع قبيلية الحرة، وكاين وحدة أم وليد تاني سمتها روحها أم وليد قبيلية هكذاك، وكنت نروح لوحدة وننسى الأخرى ونقول لوحدة راني رايحة ندير لك، على بالكم كيف، ونروح ندير المشاهدات الأخرى، ومن بعد حتى وليت نعرف هكذا نميز بيناتهم، ندير la différence بيناتهم ومن بعد خلاص. وكاين بزاف قنوات اللي عندهم واسم كيف كيف تاني، ولا بالكم كيف. معليش مرحبا بكم، يعطيكم الصحة كاع اللي دخلوا هنا. ثلاثة. سامي سام ديكور، ما على باليش ولا راحت ولا مازالها. الحالة ماشي مليحة، الناس غير تدخل بصح البصمات ما كاش. معليش يا سيدي ربي، واش ان شاء الله غير خير. معليش معليش، ربي يرزقنا كاع. لاباس عليك صابرينا، مرحبا بك. مشكلة ديالي انه اغلب اخوات اللي نعرفهم من قبايل اسمهم صابرينا ونقول لهم صبونة. OK صابونة، OK. انا ما نعرفش، غير نعرف غير وحدة صابرينا، غير وحدة اللي مولفة تدخل عندنا، ما عندهاش قناة، ولا كاين واحد اخرين ما على باليش. صبونة، انا راح نحط بصمة صدقة صدقة على عظمي. OK صحيت، يعطيكم الصحة. هاي بداو يطلعوا دوك، كاين اللي نساو ما واسمو ما حطوش البصمة، حتى نقول لهم شو مالي انا نحشم. مرحبا بكم يا يعطيكم الصحة. مرحبا بكم بالجميع. ديروا واسمو تعليق واحد باش ترحموا على اموات اللي راهم اللي ماتوا في الزلزال تاع المغرب. يا المغرب يصبر يصبر ربي مواليهم، يعطي لهم ربي ال courage باش يكملوا حياتهم. ربي يصبركم. موسوعة تيب فور، مرحبا بك. تيك سوفت، اهلا اهلا وسهلا. انا قاع نستناو فيك تيك سوفت، وقتاش تحل؟ القبيلية حرة كانت تسقسي عليك، توحشت اللايفات تاعك. واش راك لاباس؟ السلام عليكم مينا بنتي، وضعنا البصمة ودخلنا. انت دخلنا الحفل، يعطيك الصحة تيك سوفت. شكرا محمد، الله يرحمهم وجعل مثواهم الفردوس الأعلى، إلهما أهلهم الصبر والسلوان والشفاء العاجل لكل جرحى. والله الجرحى هذوك تاني يسفري، وشت شت الناس كانوا يعني مجروحين وكانوا برا، يعني ما جا حتى واحد عندهم. كاين اللي يقولوا ما عندناش الماكلة، ما وصلت لهمش الأكل، يعني اللي راهم بعاد على المدينة يسفريو كتر نتاع المدينة. وتصرا صرات عندنا كيف كيف حنا في القبايل، وعلى بالكم الحرائق هادوك العام اللي فات وهاد العام، يعني la souffrance ما عندنا ما نقولو، كل شيء يتقال بلا ما يتقال. منور أخي، ممكن تعرفونا على تيكسوف الوطن والمدينة والسن والطول والوزن؟ إذا كان هو يقول لك هاي الحمد لله إن شاء الله. تيكسوف يا دير له، قال لك دير لي ال CV، وقيلا رايح يحوس لك يلقى لك خدمة جديدة. تيكسوف قال لك عرفينا على تيكسوف الوطن. هو من تونس، مدينة ما على باليش، السن ليس مهم، يقدر يخدم خدمة même تاع الصغار، ومازالو jeune. الطول 2 مترات، الوزن نقولو 70 برك، هذا ما كان معليش 70. voilà عندك دوكا ولا واش من خدمة اللي عندك la position مليحة ان شاء الله. وين يرتاح كي يروح يخدم يدي مخدة معاه ولا واسمو المطلة. الحمد لله، وان شاء الله عن قريب نبدا الحفلات ان شاء الله. تكسب ان شاء الله. محمد لاباس عليك خويا؟ هذه قناتي الجديده، هذه قناة جديدة تاع تيك سوفت محمد، ولا ما على بالكش؟ نسيتي أهم شيء أنه رجل أعور أعور. هذه ما على باليش، نشوفوا لا عنده شهادة. والله ما على بالي، هذه ندير تحريات عليه. مرحبا بالجميع، ان شاء الله تولي الحفلات تاعك. يسوى اسمو هادو قنوات جداد اللي راهم فتحوا، راهم كاع هايمين في يروحوا واسمو القنوات هادو تاع الشرق اوسط، كاع راني نشوف فيهم. حتى انايا ندخل مرات مرات لهادو القنوات هادو كاع. حاجة تفرح، حاجة ما تفرحش. ما كاين اللي حاجة اللي تعجبني، كاين حوايج اللي ما يعجبونيش، بصح واش نقولوا، مقبولة. تكسب قال لك محمد ادخل قناتي هذه تعرف كل شيء. دخلوا عنده، دخل محمد ولا ما عندكش تيك سوفت تدخل عنده موسوعة تيب فور. اي تيك سوفت راهو يضحك عليك. ربي يحفظك خويا. الناس اللي يعرفوك رقم الهاتف ديالك لانه قالوا ليا كنت مريض. ما على باليش ولا كان مريض، بصح القناة تاعو وقيلا اللي كان يخدم بها وقيلا تغلقات ولا بلوكات، ما على باليش. ربي يحفظك تي موسوعة. أنا بخير محمد، لكن كنت أشتغل على قناة جديدة. هذه قناة حلها جديدة إن شاء الله. وقيلا قالت لي القبيلية هو تفعلت القناة تاعك ولا لا؟ الحمد لله على سلامتك أخي تيك سوفت، تراك من الناس محترمة اللي أعتز بمعرفتها. قالوا لي القناة تاعك خلاص جديدة هذه تفعلت. لا لا، مازال مازال. ما عندهاش خبر جديد القبيلية الحرة، مازال ما عندكش واسمو les abonnés. دخل عنده واسمو بنت الجزائر، ما على باليش ولا مازالها هنايا. ولا كي تسمعي دخلي عنده، دخلي عند موسوعة تيب فور. شنو مازال؟ غير مازال غير شوية. مازالش بزاف. ادخل عنده مالا محمد، abonner عنده. محمد الحمد لله على سلامتك أخي تيك سوفت، تراك من الناس محترمة اللي اعتزوا بمعرفتها. مرحبا بالجميع. واش راهي الحالة عندكم؟ سخانة ولا البرد؟ برودية برودة. تفعلت تفعلت، بصح عندك غير 9000 abonnés، مازال ما وصلتش 1000 abonnés. كيف هذه؟ ما فهمتهاش. فزورة، هذه فزورة. هنا تقول، يقول لي بلي عندك 9007، 33 فيديو. صافي، مازال، الله اعلم. ما شاء الله كاين بزاف راهم يسمعوا، بصح ما كاش تعليقات. مرحبا بكم، مرحبا مرحبا بالمشاهدين والمستمعين واللي يديروا البصمات واللي خلوا البصمات، مرحبا بكم. شوفوا لا كيف انت محمد، القناة تاعك ما شاء الله دايرة، ما شاء الله ما شاء الله. انت مازال راك هنا محمد، رفع لنا المنتدى باش واسمو باش يدخلوا الناس. ولا تقدر رفع لنا المنتدى. مازال انت ما استخدمتش كاع واسمو المنتدى تاعك، مازال ما بارطاجيت حتى حاجه. نعم تفعلت، كملت الساعات والروابط القناة مع ال AdSense فقط، اعلانات لم تفعل بعد لانه يلزم 1000 مشترك. okay okay okay، ما بقالكش بزاف. ديرنا ال partage محمد. كان هز ال post ديالك، وقيل ما تعرفش واسمو دير المنتدى، المنتدى تاعك فارغ ما تستخدموش. دير، بدات دير لايفات 1 day، 2 months، 8 months، عندك درت غير 3 لايفات. هايلة هادي، ندير لك هو في 53 like، نزيد لك وحدة تاع الدجاج هذاك ال short vidéo 54، بصح ندخل لك من القناة تاعي. هاي درت أغنية قبايلية. يا بلاء أرواح عندي ولا نجي ليك. راني نشوف مرة هادي لي رأيت ساعات حصلتهم في 2 فيديو فقط، جاوبولي 6000 ساعة. الله يبارك. ايه صافي، راك دير محتوى مليح على بها. عرفت الطريقة الصحيحة للحصول على الساعات، ما شاء الله. سنا نشوف شكون واش من فيديو اللي جاب لك بزاف سوايع. 112 هذاك أبو زيد الهلالي، قصة تاريخية 1.2، ما شاء الله. والفجر هل كما يظنهم البعض؟ هذا ما لا تعرفه عندهم، لماذا سموا بذلك؟ فجر، نعم، الغجر، الهج، فجر normalement. هذا 2.3، ما شاء الله، روعة. سمرة جندا، مشهد الجمال والثقافة في قلب آسيا. 2.3. شابة. هذه جذور أوراس التاريخ والتراث. هذا شفتو الشاوية في قلب الجزائر، هذا شفتو 997. مليح. لا بس، هذا عام الجوع في المغرب، أسوأ عام في تاريخ المغرب، هذا 663. سراديب والتاريخ، من هما غاجر الجزائر ودورهم معقد في استعمار فرنسي. سرادين التاريخ، من هما غاجر؟ عندهم غاجر، غجر الأردن جبلي وحده 3500 ساعة. شفت كيفاه غجر؟ اي شت صافي، لقيت طريقة مليحة والله. هاي بصح انا شتو 65 K views 2 weeks، ما شاء الله. وهذا واسمه تفاصيل مجهولة صادمة بين الهوية اليهودية والأمازيغية في المغرب. هذا ما شتوش، لازم نشوفه. جاب لك 10 K، ما شاء الله. فضح وكشف غموض توسيع الماسونية وتأثيرها الاجتماعي في شمال إفريقيا. جاب لك 2.1 K، ما شاء الله. ايه حتى واسمو واحد واسمو بوعلم يدخل عنده، حتى هو يدير واسمو فيديوهات على التاريخ، ما شاء الله، عنده مشاهدات كثيرة بالبزاف، وهو قبايلي، بصح يدير فيديوهات تاعو بالعربية ويفهم مرات مرات هكداك بالقبايلية. وعندك رو اسمه روح ثورة، روح ثورة محمد شعباني، أصغر عقيد بجيش الجزائري أعدم في ظروف على بالنا كيف غامضة، ما بانش هنا بصح على بالي غامضة، كلش غامض، حياة التاريخ قاع غامض. جاب لك 6.28 K، الله يبارك. هذه تاع فاطمة السومار، رمز الصمود والبطولة في تحرير الجزائر، ما شاء الله عليها فاطمة السومار. هذا 670. قصائد مقاومة، قصة شجاعة شاعر المغرب. اشتغلت على القناة وحدي بدون أن ألتجئ إلى متصفح خفي أو شراء مشتركين أو ساعات. الحمد لله، الحمد لله. ايه بصح المواضيع مليحة اللي راك واسمو اللي راك ديرهم، مواضيع ملاح ما شاء الله. كيما هذا فرقة مشاهب، تحديات وانتصارات في رحلة الشهرة العالمية من أفقر. هذه يجيب لك 7.1، مليح مليح. ثلاثة عرب خونة، مأساة تاريخية لن تنسى. عادوا كتابة تاريخنا العربي. يعاودوا، كل ما يعاودوا ينقصوا ويجيبوا جديد. هذا 25 كي، معركة أيادي ملوثة، الجيش ضد الإرهابيين في معركة الحرب القابرة. ايه كاع عناوين ملاح ومواضيع ملاح. تكسوف وحلات هاكر أخلاقي في عالم تكنولوجيا المعلومات. هذا 51، كيف يعمل الصوت الثابت على يوتيوب، مميزاته وفوائده. كيف تفادي حذف حسابات على جوجل. جوجل يكتشف خطوات حاسمة. هاي بديتها بالمواضيع هذوك الاخرين، ما عندكش واسمو مشاهدات. ومن بعد كيما فيديو الاول كاع عنده 20 مشاهدة، ومن بعد الثاني 20 مشاهدة، ومن بعد الثالث اللي طلع لك 5.3. okay. الناس غيون، صوت مقاومة موسيقية ورحلة في الزمن القمع. هذا اللي يبدا يعطي يجيب لك مشاهدات. سير يوتيوبر الناجح، 5 أخطاء يجب التخلص منها لتحقيق النجاح كبير. ها وقيلا نشوف فيديوهات هادو باش نشوف السر هذا تاعك. بالك حتى انا نلقى السر باش نطلع القناة تاعي. والله مرة مرة والله نعيا، راني فاشلة، مانيش حابة كاع نكمل. هيا دو كيف كاين هنا الناس 9 وكاين 9 لايكات. هادي دو كيف كيف جاو كيف كيف، ولاو 7 او يطلع ويحبط. ماذا يحدث؟ هيا مرحبا بكم جميعا، يعطيكم الصحة كاع اللي دخلوا عندي، اللي راهم يطلوا، اللي راهم قاعدين في السطح، اللي خلاو لي اللايكات. نشوف شكون اللي حط لي منتدى قبل. محمد ما حطليش منتدى، دوك نولي اللي حط لي المنتدى ندير له مشاهدات، اللي ما حطليش منتدى ما نديرش. يعطيك الصحة تكسب هو minute، عندك دقيقة اللي حطيت واسمو المنتدى تاعي، نزور القناة تاعك. بكري ندير واسمو المشاهدات اللي يدخلوا عندي كاع ندير لهم مشاهدات. دوك نبدا لي يدير لي واسمو منتدى ندخل عنده ندير له مشاهدات. محمد مازال ما استخدمش المنتدى تاعو، مازالو فارغ. بنت الجزائر هيا نشوفو لا عندها منتدى. هي عندها المنتدى، بارطاجات شكون. okay شكون دا وقتاش دار؟ okay هذه ما على باليش بها. الزعيم رشدي راهو عنده عرض ل 11 11 11 11 صافي من غدوة، normalement اليوم 10. غدوة صافي عنده عرض غدوة 28. okay هذه بنت الجزائر اللي حطته في المنتدى تاعها. بصحتك وبصحتكم. ما تنساوش اللي راهم يسمعوا عرض تاع الزعيم رشدي غدوة على 28. حتى انايا ان شاء الله ندخل وندير له منتدى. حبسوا التعليقات ما راهمش يطلعوا، معليش. شكون تاني؟ شكون اللي دخل عندي؟ سام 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 سام، مرحبا بك سام، دخلت عندي، يعطيك الصحة. wow 2 hours حبيبتي العزيزة. وشابة الوردات هادو، ما على باليش خرجت، والله هايلة. مطبخ أم أيوب. إهداء إلى إنسانة غالية على قلبي، سام ديكو. هايلة هايلة سام ديكو. من أنت تشتغلي على البث المباشر بكثرة، عليك بهذه النصائح. إن أنت تشتغلي على البث المباشر بكثرة، عليك بهذه النصائح. صافي بتقول اشتغلتم، حبيت تقول لي ندير البث مباشر اكثر على الفيديوهات. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ندير لك اول like سام ديكو. ال fleurs هادو هايلين، بصح ماشي بحساب تاعي. ال like الاول. وهذا واش كتب؟ please people Moroccan peace people Moroccan. okay ندير لك like هذا. ايما ايما okay صافي. حبيت ندير اللايفات بزاف، بث مباشر بزاف. انا راني في الشرط الرابع، اسمه تيك سوفت، راني في الشرط الرابع. كتابة عنوان للبث يجلب مشاهدين. ثانية عليك بملء الصندوق الوصف وكتابة كلمات دلالية. okay ليلى لي، hello darling، I am Kabyle in London too. hello مرحبا بك ليلى لي، ليلى لي يا ليلى لي، ليلى يا ليلى. الزول مرحبا يسمى ليلى دي لندن. موسوعة. وحاولي تجنبي أصحاب حسابات فقط، حاولي أن تتركي معاد قنوات حقيقية في البث المباشر. هذه ما فهمت. حاولي تتجنبي أصحاب حسابات. حاولي أن تتركي معاد القنوات الحقيقية في البث، مواعيد القنوات الحقيقية في البث المباشر. صبرين الزول فلا صبرين الزول. مرحبا يسمى فتي روتما تعزيز كيما بخير، اقلاغ بخير، اقلاغ بخير. مي تنقص الحمو تمدي كي تنقص الحمو اقلاغ ça va. وباقي لي السفرة يعني في غير فلوس زمي غير يوك يوزغال تنقضع النفس ديت تنقضع، ما نقدرش ن respirer، وليت ما نقدرش ن respirer في اسمه في سخانة. كان هنا محمد ديزاد كان يسقسي عليك. انت كنت سنة، انت حساب ولا قناة؟ ليلى، ليلى يا ليلى، ليلى عندك 20 abonnés. انت حساب. مرحبا يسما وتما، مرحبا يسم. مرحبا يسم ليلى سي لندن يسند داغن. مرحبا يسم، انا بخير الحمد لله. تيك سوفت توحشتك باشا باشا زين الغالي، توحشناه كاع. قالك قريبا نولي نحل حفلات. تكسب صبرينا ريتي قضاء الله في المغرب. صبرينا ريتي قضاء الله بالمغرب. المرأة الناجحة، مرحبا بك الزول في المرأة الناجحة. نجحتي ولا مازال؟ مرحبا يسم الزول، مرحبا يسم. متى سنستمع بالخبر النجاح المرأة الناجحة؟ أرجع فتح ال live. صبرينا أرجع أفتح ال live تيك توك والله قبل ما نرجع نخدم. تعازينا الحارة للعائلات ضحايا زلزال المغرب. يعطيكم الصحة. المرأة الناجحة. سميس لسنوك يعفو يرحم ان شاء الله مكان سنوك بالجنات. تكسب لا حول ولا قوة إلا بالله. مرأة ناجحة قريبا الحمد لله. يو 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 يو. هيا تيك سوفت صبرينا قالك الغالي والله العظيم غير خاطوني، ربي يكون في عونهم. غاضوني غاضوني ربي يكون في والله. ولا صبرينا ماشي سي ولا ضا شو قاعد يضان غورنا سي كيف كيف. العبد السفري ذا السفري الأعمار. صبرينا موني أزول فلام تعزيزت موني أني ذات موني. ليلى لي لا لا ماشي قناة، لقيت قناتك غير البارح. شكرا يعطيك صحة ليلى، مرحبا يسم، عجبتيني ما شاء الله عليك. تقذيليت ثول ثول ثولا ثولا صحيت، يعطيكم الصحة زين. مرحبا يسم. هاكي صبرينا بنتي كم قلت لك الأسبوع القادم نبدو إن شاء الله. الأسبوع القادم نبداو إن شاء الله. قال لك تيك سوفت. أبو نعمة مرحبا بك، تحياتي واحتراماتي لك أختي لكابيل. لا لا يعطيك الصحة أبو نعمة، مرحبا بك. واش راكم؟ تعازينا لإخوة تاعنا في المغرب. لاباس عليك. ما ناجحة تيك سوف منور أخي. أبو نعمة ربنا يكبر بيك أختي، شكرا. تيك سوف وعدني ب1000 ساعة شفيت أخي قلت لي. تيك سوف، على بالك المشاكل تاعو حتى دوكا وحل في قناة جديدة صافي ما لحقش يفرح الناس، دوكا يحوس يفرح روحو قبل. هاو بدا قناة جديدة. المرأة الناجحة قالت لك تيك سوف وعدتني. دوك كي يخلص مع القناة هادي يعاونك. موسوعة رانا إخوات صبرينا. أنا أخوات صبرينا، تجمعنا اللغة والدين، يلزمنا نوقفوا مع بعضنا حتى بالموسات. موسات تكسب. أنا مولاة قرنيط مرأة ناجحة. هيا صافي المرأة بالمرأة مولاة القرنيط يعرفك. لاباس عليك مرأة ناجحة؟ ça va الحالة تما؟ برودة عندكم؟ باه يعرفني. خلاص كي راحت له القناة هذيك تاعو صافي لازم يبدا من الاول من جديد. وقناة تاعو هايلة، كتروحي تشوفي المواضيع اللي التاريخية اللي راهم راه يديرهم، وعنده بزاف مشاهدات فيهم الله يبارك. 5 5 5 في العين، ان شاء الله ما ياخذوكش بالعين. السلام عليكم جميعا. نايمة ناعمة ناعمة، اهلا بك ناعمة، جديدة عندي، مرحبا بك. مع السلامة، مرحبا بك. ليلى ليلى يا ليلى، عملت لك abonner او لا ليك للقناة ولي و like للقناة. صحي تعطيك الصحة نعيمة، يعطيك الصحة على abonner وعلى اللايكات، مرحبا بك. ناجحة الحمد لله نسكن قدام البحر مينا الحمد لله. بصح البحر ما قولي لي رايك، البحر في الشتاء ماشي كي تسكني قدام البحر في الشتاء ماشي مليح ولا لا؟ مرأة ناجحة، مرأة ناجحة قالت لكم نعيمة منورة. موسوعة مرحبا المرأة الناجحة، كيفك بنتي؟ نعم أعرف، لكن إن شاء الله نكون عند حسن ظن متاعك ونكمل لك الساعات في بداية حفلات الأسبوع المقبل إن شاء الله. مرحبا بك مرأة ناجحة نعيمة، تستاهلي أختي، بالتوفيق، يعطيك الصحة نعيمة، يعطيك الصحة. مرأة ناجحة شكرا تيك سوفت، عودة ميمونة إن شاء الله. مرحبا بالجميع. ليلى ما على باليش ولا مازالها هنا. ليلى من لندن. واش راكي دايره مع السخانه هذه؟ الحمويه كي تفرق في اللمنه خاطي. منين اختي؟ من في الشتاء الدنيا وعره برد. شتي ايه قلتي لي انا مع البرد ما نحملوش صافي. اللي عنده الدار قدام البحر اللي حابرك في الصيف، يعني ما نقدرش للبرد. منين اختي؟ مرأة ناجحة climatisation. حنا هنا ما عندناش climatiseur، دوكا انا نخمو عليه، ما على بالناش puisque des fois ما عندناش الصيف هنا مرات مرات كاين. راكي معايا نعيمة؟ OK. منين ما على باليش ولا ليا ولا عليا انايا، انا من قبيليه من تيزي وزو. نعيمة c'est تيزي برج الكيفان. مرأة ناجحة راكي معايا نعيمة؟ message مرأة ناجحة نحاتو. مينا المرأة الناجحة هذه كانت مميزة في العروض في رمضان الفارط، وكنت عملت لنا عرض تاع قرنيط، وكانوا الإخوة معجبين بهذا العرض. ايه كانت دير الخياطة، دوكا هي بدلتها الماكلة، الماكلة اللي لقات تجيب لها المشاهدات بدلتها القرنيط. تحياتي للناس الجزائر. نعيمة المرأة الناجحة تضحك. شفيت أختك سوفت. نعيمة مرحبا من ناس قبايل زوينين، يعطيك الصحة، الله يحفظكم يا رب العالمين. المرأة الناجحة تيك سوفت، وقلت لي علمينا قراشها. علمنا قراش. ها le monde فريدة، مرحبا بك، ما شاء الله عليك اختي، مرحبا بك le monde فريدة، azul مرحبا يسم. الطبخ اللي فيها الناس، الناس يحبسوا. حتى انايا زعما كي ندير هكذا short vidéo نحط فيه الماكلة، الناس يحوسوا يروحوا يشوفوا. كي حاجة واحدة اخرى لا لا، mais مشاهدات حاطه. تم عندك تيك سوفت المرأة الناجحة، حتى اليوم دخلتي عنده، هيا مو يطلع، مازال له غير واسمو، راهو 907 هكداك، كيوصل على بالك شحال مازال له، ومن بعد خلاص القناة تاعو تكمل. الساعات تاعو الساعات خلصهم، مازالو برك les abonnés اللي ما عندوش. le monde فريدة، ما عندكش تيك سوفت دخلي عنده le monde de فريدة. تم عندك، هاي دخلت عندك المرأة الناجحة، مرحبا بك. مانيش المرأة الناجحة دخلت عندكم كاع، ما على بالي، ما على بالي راجع. ام شيماء مرحبا بك، السلامة، السلام عليكم. azul مرحبا يسم، مرحبا مرحبا مرحبا. مينا طارتلو قناته مسكين تيك سوفت، انسان طيب ساعد الناس بزاف. دوك بدا مع هادي على لاباس، هاي خلص السوايع تاعو، مازالو برك شوية les abonnés. ومشيمة دخلي عند تيك سوفت، دخلي عندهم تيك سوفت، مازالو غير شوية les abonnés باش يكمل الشرط تاعو الاول. حاجة الشرط الثاني خلصوا déjà خلاص. امك وش ام شيماء وش ما امك امك امك. مرحبا بك ام شيماء، ما شاء الله مشاهدين مشاهدين مشاهدات. le monde فريدة ما شاء الله مشاهدين ومشاهدات، يعطيك الصحة. مرأة ناجحة فريدة تم. موسى والله عيدنا رمضان فرط بشي من السعادة والضحك، وكانوا كل إخوة رائعين. أم شيماء ثكوثك مرحبا. لا شو ثكوثك كي ثكوثك مرحبا، ما فهمت ثكوثك، أول مرة نشوف قناتك، بالتوفيق. صحيت نعيمة مرحبا بك. يعني تايم أم شيماء أنا نعرفو تيك سوفت. إيه كان تيك سوفت هذيك القناة راحت، دوك حل قناة واحدة أخرى، دخلي عنده راه رايح يفتح حتى هو حفلات، بالك السمانة الجاي اللي جايين بالك، ويعاون في الناس تاني بزاف. المرأة الناجحة ديك سوف ضحنا ضحنا ضحكنا، هاي راح لك كا ضحنا بزاف، ضحكنا بزاف. واحد قال لي طبخينا السمك القرش. موسوعة أم شيماء جزائرية، مرحبا وشكرا لإنضمامك لنا أختي. خلوا له تعليق يدخل عندكم كاع. أم شيماء تضحك. المرأة الناجحة تكسب ولا تيك توك، تكسب ولا تيك توك، تيك توك. الناجحة وين تروحي نتبع، وين تروحي نتبعك. مرأة جنة مرحبا، مرحبا بك، تحسي بيا. ها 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 هكذا des fois هكذا والله. مرحبا بكم كاع، مرحبا. صافي المرأة الناجحة ما مازالش بزاف، نفرحوا لك ياك يا المرأة الناجحة. حتى انتيا درتي بسبوسه، انا تاني درتها. كمال welcome to Prime كابيل، مرحبا بك كمال منبر، مرحبا بك. امرأة le monde، le monde فريدة ون تمدي لي شوية دولار. ها ها ها. أمينة القناة الأولى موجودة لكن أنا وقفت عليها العمل فقط، هاني باش نعمل لك البصمة والتعليق الآن. OK ناجحة، منورة منورة خويا كمال. ما حبيتش الازرق الاخضر، والله حتى انا نحوس كيف يديروا الازرق هذا، عجبني. شفت الناس راهم يديروه بصح مازال ما على باليش كيفاه. شابه صحيت. مرحبا بك كمال. اللي ما عندوش كمال اللي راهم هنا يدخلوا عنده، يساعدوا في الساعات والمشاركين. مرحبا بك كمال، قالك فاشلة. مرحبا بك. بدات واسمو تنجح المرأة الناجحة، منور ناجح. ها ها ها. أم شيماء، يا أخي يا أخي كمال واش راك لاباس؟ قالت لك أم شيماء كمال اسمي منى، علاش؟ ها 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 ها. خلاص، ناجحة. دايما الناس يكسروا على بالك كيف، بصح ما فيها والو. كمال لا مانيش بالقناة، مانيش نتبادل، هذا حساب فقط. OK حساب OK. موسوعة مرحبا من كمال. أم شيماء أخي كمال ما ننساش خيرك. الناجحة normal، normal مينا. المرأة فقط. أم شيماء، OK حبيت يقول لك المرأة فقط. أم شيماء مرحبا من كمال. المرأة الناجحة like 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 وتضحك. هيا مليح، مرحبا بكم. وكمال رايح يفتح الحفل اليوم، وقيل على 8، على 8 دخلوا عنده normalement 8 ولا 8:30 ما على باليش. ورشدي عنده عرض غدوة على 28، دخلوا عنده غدوة إن شاء الله. أنا نبعث لك في انستغرام. المرأة الناجحة قالت لك كمال راني نبيع السردين. وليت تبيع السردين. المرأة الناجحة اللي تعرف طيب السردين، تجي تشري direct بلا ما تخمم. كمال أنا راجلي يجيب لي السردين الحوت باطل من البحر قدامي. ايه بصحتك سيدي على الباطل. نجي وندي نديوه مالا، هاي يدي عندك مالا ولا يشري. راهو تيك سوفت معانا. موسوعة أنا متابع حفلات بدون حضور معك، ما شاء الله على الشهامة والرجولة، وهذا ليس غريب على أبناء الجزائر. أخ كمال ديزاد. أم شيماء تضحك، المرأة الناجحة أم شيماء تضحك، الحمد لله المرأة الناجحة. الحمد لله عليك ما شاء الله، بصحتك السرادن يا لاله. مرحبا، يشرفني الحضور معك إن شاء الله. ناجحة قناتي في بو زنبيق، في الموزنبيق. دوك ما فهمتهاش. ما على باليش ولا كمال تاع الصح هذا ولا هم؟ هذا حساب ما على باليش ولا كمال تاع الصح ولا لا لا. صورة صورة تاعو يا كمال. وينك مينا؟ قاعدة وربانا مكان رائع. المرأة الناجحة. ايه راني في واسمو بلاصة وين كاين la piscine وين الدراري راهم يخدموا، وانا قاعدة هنا وين يلعبوا sport، ال football، كلش هذيك، وانا قاعدة في الارض. حطيت الزربية وقاعدة في الارض. صحيت صحيت صحيت. كاش نهار نجي مع شيماء ان شاء الله. هو مينا. ها ها ها. okay بلاصة شابة. لينا ومتاعك يطلع ويهبط. وشنو لينا؟ لينا ونك نجي ونحك لك والله، نحك لك والله. مشي مرحبا بك المرأة الناجحة. كما الحفل مع البصمات. okay يعطيك الصحة. justement حفل دقيقة ونرجع. يومية نبيلة في السعودية، مرحبا بك. تحياتي أختي مينا، تبارك الله عليك. مرحبا بك نبيلة، أهلا وسهلا. ما راكيش تباني يومين هادو غير ولا راجلك تخبيتي تحجبتي تاع الصح. كمال عمرو دخل بالحساب. ما على باليش، ما على باليش والله، ما على بالي. معليش، هاو يطلع في البصمات. ما على باليش كان ما دخل بالحساب. ايه والله ما على بالي. ام شيماء جزائرية موسوعة السعادة. مرأة ناجحة نبيلة منورة حبيبتي. لكن هو طلعك الأواني. هو يطلع في الأواني. تحياتي أختي المرأة الناجحة، تبارك الله عليك. المرأة الناجحة تضحك. موسوعة مينا أنت. ابنتي ابني كمال هو الذي بصمات مع رفع الأواني. كمال. المرأة الناجحة نبيلة نعطيك والو في الانستغرام، نعيط لك ولا في الانستغرام. نعيط لك في الانستغرام. قالت لك المرأة الناجحة نبيلة نعيط لك في الانستغرام. نبيلة تحياتي الجميع. اسم اسم هيك واسمو على حسب الهضرة. كي بدا الهضرة يعني قلت هو بصح قال لي انا دخلت بالحساب ما ندير والو. هاي اللايكات طلعوا صافي. بالك دابا نتصل عليك اختي المرأة الناجحة. okay تحية للجميع. المرأة الناجحة عيط لها يصوني بدون الرد. المرأة الناجحة okay. او كمال يقول لكم hi hi hi. بالتوفيق مينا. نطيب عشاتي اذا مازال لك نرجع. ما على باليش، ما على باليش، ما على باليش شحال نقعد. بالك 15 دقيقة، 10 دقائق، غير تجي يجي يجيو دراري نغلق خلاص. okay ولا حبيتي تستناي 10 دقائق ولا 15 دقيقة، كيما تحبي. دون رد. OK، بالتوفيق مينا، نطيب عشية. OK نبيلة، مرحبا كمال. كمال قالك مرحبا. المرأة ناجحة، الله يبارك، طلعت الأواني، الله يبارك، ما شاء الله. تحياتي خويا كمال، تبارك الله عليك، من نبيلة المرأة الناجحة. مع السلامة، زورينا مرات مرات المرأة الناجحة، ما تنسيناش. بالتوفيق للجميع، أعطيكم كاع الصحة والصحيحة. أستأذن ابنتي مينا، حفل موفق لكل الحضور. صحي، تعطيك الصحة. موسوعة تيب نبيلة، تخلي عند موسوعة هذا تيك سوفت، قناته جديدة او خلص كاع واسمو، خلص السوايع تاعو. نقصو، مازال له غير شويه les abonnés باش يكمل الشرط الاول، الشرط الثاني خلصو. وقناة مليحة هايلة، حتى هو يساعد في الناس، قريب يفتح الحفلات. ربي يوفق الجميع ان شاء الله. يومي نبيل، الله يحفظك خويا كمال، شكرا، يعطيك الصحة كمال. على واسمو، normalement نغلق ياك؟ عجل شت قبيلية الحرة البارح طلعتهم طلعتهم، بعد هي قاعدة ما غلقتش وبعد حبطوا. لازم نغلق ياك؟ قول لي ايه ولا لا؟ لا نبيلة، امين من كمال. ساندرا راموس، لا عادي، خليك. OK، نزيد شوية، بالك 10 15 دقيقة، غير يجيو الدراري باش نروح. جربي حطي المفتاح ليك. يا ويلي يا ويلي، اول مرة نتاشي الخضر هذا. add moderation. ها كمال نوت moderation، ما كاش. ها ها، yes، دار. يا ويلي يا ويلي، ولا bleu تاني دوكا bleu. يقولوا يا ويلي يا ويلي يا ويلي، bleu. وليت bleu دوكا، خلاص. هيا راك تبدل في اللبسة، صحتك يا سيدي. ماشي كيما حنا غير نلبسو غير. Canal de Vallée de Parib، اسمك canal، canal برك وخلاص، خليوها canal. مرحبا بك، hello، welcome canal. hello hello hello، like like like، thank you، thank you so much. كمال دي زاد، like like، thank you. قالك like من canal. bienvenido bienvenido، جاب لي ربي ça fait bien، فيديو مليح، صحيت، تعطيك الصحة. bien فيديو. saludo saludos، like like، thank you canal، thank you. كمال cómo vas está vous coma para você هوجو 1000 inscritos. هاي normalement you understand. Canal de les Kabyles à Londres, like like. Thank you, thank you, gracias. Gracias Fariba. نبيلة لاباس عليك؟ باريد اسمها obrigado يا obrigado pela força كمال DZ like. سميرة سوزو pourquoi les Kabyles tuent les Algériens؟ Pourquoi les Kabyles tuent les Algériens؟ Pourquoi Kabyles tuent Algériens؟ فهم فهم غانا هذا حساب. okay مرحبا بك سميرة، hello welcome. Pourquoi les Kabyles tuent les Algériens؟ Les Kabyles sont en Algérie. That's it. كمال ما عجبهاش الحال. okay سميرة ساسو، هذا سميرة هذه حساب. okay دوك فهمتها ياك. canal سميرة سوسو كمال canal فاناهاما conhecer meu canal okay تيميجي moi kabyle algérienne. بصحتك لالا سميرة، يعطيك صحة. كل واحد يسمي روحه كيف يحب. أنا ساكنة في لندن. كمال هوجو أنوت tenho uma transmissão ao vivo. والله ما فهمت والو، أنا نقراها برك. بدات تصب النو هنا كما يقولوا المغاربة، راهي تصب النو النو النو. okay كمال désabonne ce live. okay دوك نتوما تفهمتوا، انا ما انا غير نقرا، ولا قلتو حاجه ماشي مليحه قريتها. ايا راهي تصب النو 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 النو. تح تسقط الامطار. كمال اسبرسو منت، هذه ما فهمتهاش كاع، en plus كبيرة بالبزاف. esperança بالك سامينتو سامينتو. كمال اعطالك canal، يعطالك وريدات flower roses. والله راني بديت طاحت عليا. okay نروح نعمل قهوة. بصحتك القهيوة. تانا اتهلاي. تانايا نغلق، راهي تصب في الشتا هنا عليا. نغلق. هاي عندي 1:20، 1:21، 1:21، 21، صافي 9 دقايق. ما على باليش ولا نكمل 9 دقايق هادو ولا لا. نشوف ولا نكملهم ولا لا. لا OK، يعطيك الصحة كمال، بصحتك القهيوة. خبي تليفون من لا من لا. ها ها ها، نغطيه. ما راهيش تصب مليح مليح، بصح بالك جاب لي ربي يصب التراب، تصب ماشي الماء هادو ماشي نضاف. اي اي اي، مازال 9 دقايق. يعطيكم الصحة كاع، يعطيك الصحة كمان على البصمات، شكرا جزيلا، جزاك الله خير. نزيد 8 دقايق ونروح. هني صفاء ولاش كالخضايا يا هيا شكون معايا؟ رحتو كاع؟ خصنا نحط هنا التليفون ونحي الزربيه تاعي، ندير déménagement بشويه. هيثم مرحبا بك، اهلا بك اختي، مرحبا بك هيثم، اهلا، اول مره يزورني هيثم، مرحبا بك، مرحبا مرحبا مرحبا. هاي عطيت لك المفتاح تاعك، مع السلامه، مرحبا بك. واش راكي؟ لاباس عليك؟ لاباس لاباس، يعطيك الصحة. الزيارة تاعك، مرحبا بك. لاباس، انا اني قاعدة برا. اي واش قلت لي؟ اسمح لي، شكون دخل؟ ندير déménagement. البدوي الفايسية مرحبا بك، ترحب بك الجنة. هيثم واش راكي؟ لاباس اخي؟ مرحبا بك الفاسية، نفتح عندك. السلام عليكم، حفل موفق. ياك لاباس عليك؟ لاباس الفاسية، راني لاباس، مرحبا بك. ها روح. تعطي لا هيثم، والله واحد يشوف في اللي صاير في المغرب. ان شاء الله ربي يرحم الموتانا، ان شاء الله. الله يرحمهم كاع، ان شاء الله البلاصة تاعهم في الجنة، يرحمهم ربي ويصبر كاع الوالدين مواليهم. الفاسية، واش انت اختي ياك ما وقع لك والو في الزلزال؟ لا انا ما عطيت لك مفتاح خلاص. لا لا، انا ما رانيش في المغرب. اختي الفاسية، البدوية الفاس، كيف هذوك هنا؟ كيف مكتوبة هنا؟ كيف مكتوبة هنا؟ تروح بك الجنة. OK، البدوية الفاسية. ربي يرحمهم كاع، هيثم ربي يصبرهم وكهو هكذا. واش دير؟ هادي هذا مكتوب، وكما يقولوا ان شاء الله برك يلقاو ايادي المساعدة، وان شاء الله ما ينساوش الناس اللي راهم برا تاع المدينة عجل هذوك مساكن. مرات مرات كي تحدا واسمهم احداث هادو زلازل ولا حرائق، مساكن ينساوهم. ان شاء الله ما ينساوهمش. البدوية الفاس هذه واحدة أخرى ولا كيفاه؟ البدوية عطيت لك، الفاسية عطيت لك مفتاح، بصح هو هذه تاع تحت ما على باليش شكون هذه، كيفاه كيفاه هذه صارت كيفاه. والله غير نخليها هي. ان شاء الله يكون خير. الاحزان وبقدرة ربي يلقاو مساعدة من كل جهة. المساعدات دوك تجي من كل جهة، بصح ان شاء الله توصل المساعدات للناس اللي محتاجينها. هذا ما كان. والحالات هادو على بالكم كاينين بزاف، كل مرة ربي يعطينا حاجة. واش نقولوا؟ مكاتيب هذه هي. ربي يصبر كاع لي الناس اللي قاستهم الكارثة. هذا المكان. البدوية الفاسية، هي انت من الجزائر وقيلة ياك؟ البدوية الفاسية، واش درت هنا؟ انا اللي درتها. okay مالا نخليكم على خير، يعطيكم الصحة اللي دخلتوا عندي. شكرا هيثم، ربي يصبر كاع الناس، ان شاء الله يعطي لهم ربي الصبر كبير ان شاء الله. Anyway، إنا لله وإنا إليه راجعون. نخليكم على خير. شكرا لكم على كاع اللي دخلوا عندي، زعيم كمال، تيك سوفت الموسوعة، هيثم، راهو تيك سوفت، راهو الفوق ولا حب تدخل عنده هيثم. normalement تعرف تيك سوفت، القناة تاعو موسوعة، ادخل عنده. مازال غير شوية les abonnés باش يكمل 1000 تاعو، الشرط الاول. الفاسيه، ادخلي عنده، موسوعة موسوعة واسمه تيك سوفت اهو الفوق، دخلوا عنده، abonnez عنده، مازالو غير شوية باش يكمل 1000. ويعطيكم الصحة، يعطيك الصحة كمال على المساعدة تاعك، على البصمات، على الزيارة، جزاك الله خير. يعطيكم الصحة انتم كاع اللي دخلتوا عندي، ونكملها إنا لله وإنا إليه راجعون. مع السلامة، مع السلامة، ربي معنا ومعكم. bye bye.